سانكارا. سانكارا ب 4000. اللهم ان شاء الله ما نقول لك بشحال باش طيح هاد المطيشه. هذه طيحه ب 8 دراهم. ها لا، بشحال باش طيح؟ بسم الله، متابعينا متابعين قناة هشام المكناسي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عواشر مبروكة بمناسبة شهر رمضان، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى. دائما في سوق الجملة الخضار والفواكه بمدينة مكناس، ولكن قبل هذا نعطر ألسنتنا بالصلاة والسلام على البشير النذير محمد صلى الله عليه وسلم. غنشوفوا ان شاء الله الاثمنه ديال الخضار والفواكه فين وصلت بمناسبة حلول شهر رمضان. الى عجبكم الفيديو ما تنسوش ديروا لنا لايك، واللي مازال ما اشترك معنا في القناة فمرجو الاشتراك وفرجه ممتعة. اذا نبداو الفيديو ديالنا ان شاء الله اليوم بالعطريه ديال اكادير اللي وصلت لواحد الاثمنه كبيرة بزاف مقارنة مع الايام العادية، وهذا راجع بطبيعة الحال للطلب المتزايد لهاد الفلفله والكابي والروكسي، اللي الكفلفله دابا 13 درهم والكابي 14 درهم والروكسي حتى ل 20 درهم 18 درهم. بالنسبة للدنجال والخيار 5 دراهم 5 دراهم. كنلاحظوا الكابي 14 درهم، والفلاح بقوة الغلا ديالها فهو تيقلعها خضراء ما تيخليهاش حتى تحمر، حيت الطلب عنده والثمن عنده فتيقلعها خضراء. كنشوفوا ماشي الكابي الاصيليه هذه. بالنسبة للمطيشه حتى هي الثمن ديالها راه في تزايد، وان شاء الله بحول الله مع الايام القادمة المطيشه راه غادي يهبط السوق ديالها. المطيشه اليوم دارت 230 درهم، 220، 210 حسب النوع ديال كل مطيشه. هذه اللي ما عندهاش النباسه دارت 150، 170 درهم. هذه مطيشه ما عندهاش النباسه المحسنه، مطيشه الثمن ديالها غالي، راه العواشر هذه لابد باش يكون غالية. لا ما تكذبش، هذه رقمتينا 4000. هذه 4000 ريال. يا 4000. سانكارا. سانكارا ب 4000. اللهم ان شاء الله ما نقول لك بشحال باش طيح هاد المطيشه. هذه طيحه ب 8 دراهم. ها لا، بشحال باش طيح الكيلو؟ قلنا عباد الله بشحال باش طيح الكيلو؟ 8 دراهم باش طيحها. 8 دراهم. ودابا فاش تلقى بها 2 كيلو د الخماج بشحال باش تولي مطيشه طايحة؟ خاصك تباع. بشحال نبيعوا لهاد الناس مطيشه ومصيرين عليها؟ 10 دراهم. ب 10 دراهم، درهم قاده في الكيلو بين الصاير والميكا وال transport. الله يكون في العون، ما قاداش. الله يرحم الوالدين. الله يجيب التيسير. الله الله السعادة. انت خويا هشام خير ديال المكناسه، انت خويا كلشي ديال المكناسه اخويا الخير. ها هذيك الرقص 20 درهم اليوم. هادي 20 درهم. هادي 400 ريال الكيلو. هاي نوريك عين وفيها الخماج، ها فيها الخماج. دابا هادي غادي طايحة عليك ب 100 ريال هاد الحبات. 20 درهم الكيلو. صاير عليها. وهادي وتمشي تقول له واش دابا راه غالي عند الفلاح في اكادير. الفلاح اصاحبي، الفلاح اللي شبعان فلوس. والقوق اخويا هشام 7 دراهم. الله يسلمك. العزاز 7 دراهم، 7 دراهم اخويا هنايا. بالنسبة للبصله، البصله اليابسة ديال كيكو بصله مليحة كي تنشوفوا، فقط الطلب اللي كيبغيو ان الناس نصوروا البصله، فانا مابقيتش كنبغي نصورها ملي عرفت الاضرار ديالها. البصله 6 دراهم اليوم دايرة، هذه شوية ناقصه دايرة 5 دراهم و50، والمليح ديال البصله راه كاينه حتى 7 دراهم اللي هي معزولة حبه حبه. البصله كي كنشوفوا كاينه من 5 دراهم و50 حتى 7 دراهم. البصله راه ما مقداش في السوق حسب الجودة وحسب المنطقة وحسب واش فيها الربيع او لا لا. هذه المعزوله 6 ديال الدراهم، هذه معزولة حبه حبه. الحامض بالنسبة للناس اللي كيسولوني ديما على الحامض، الحامض كي تنشوفوا راه المليح ديال الحامض هذا تبارك الله، هذا احسن انواع الحامض اللي كاينه في السوق من ناحية الجودة، من ناحية الحجم، من ناحية الصفوره. هذا كيدير 3 ديال الدراهم راس السوق ديال الحامض في مكناس. كاين الحامض ديال الخناشي راه رخيص داير 2 دراهم، ولكن هذاك الحامض راه فيه كلشي، الرقيق والغليظ والمقيوس، فيه كلشي داير 2 دراهم. اما هذا حامض مليح تبارك الله، راه السوق 3 دراهم، 3 2 دراهم و80، هادشي ما داير في السوق هاد النهار. ولكن راه المليح تبارك الله. بالنسبة للليمون، هذا النوع ديال سانجيل واشنطن، هذا عصير خاص كيجي في هذا الوقت هذا. كاين سانجيل العادي وكاين سانجيل واشنطن، هذا جوج الانواع كاين ديال سانجيل، انواع ديال العصير. هذا سانجيل واشنطن احسن الانواع ديال العصير دابا في السوق، الثمن ديالو 4 دراهم ونص، 90 ريال. باغي تضرب الكلمة معنا هاك اخويا هاك. الجلبانه الثمن ديالها حتى هي مرتفع، 12 درهم الثمن ديال الجلبانه، غالي هاد الايام هادي كاملة بلا رمضان، الثمن ديالها دايرة 11 12 درهم. سير صافي. بطاطا المليح تبارك الله، هاد البطاطا 3 دراهم ونص هاد النهار، الثمن ديالها زايد هاد النهار شوية، الثمن زايد حتى العواشر راه معروف الثمن غادي يتزاد ديال الخضرة. المليح البطاطا 3 دراهم ونص. بالنسبة للتفاح قلنا كنبينوا كل مرة انواع ديال التفاح. هذا الجولدان النوع المفضل عند المغاربة، الثمن ديالو 10 دراهم، 11 درهم داير حتى 12 درهم. هذا الديليسيوز نوع ممتاز، هذا النوع اللي كيترمل، الثمن ديالو 12 درهم، 11 درهم حتى هو. هذا النوع الاسم ديالو شريط، هذا شريط 11 درهم حتى هو، تقريبا الثمن نفس الثمن عند جميع انواع التفاح، ثمن واحد. الفواكه الاستوائيه اللي تيكون عليها واحد الاقبال كبير في رمضان، اللي زعما 60 درهم الكيلو. بالنسبة لل mangue، تيختلف الثمن ديالو من 14 درهم حتى 16 درهم حسب كل نوع ديال دولة، ما بقاتش في الثمن، كل دولة عندها الثمن ديالها حيت كيجي من برا. بالنسبة ل l'avocat الحمد لله السنة راها رخيصة مقارنة مع الاعوام الماضية، هاد السنة راه دايرة غير 20 درهم l'avocat الهاتس ديال المغرب، 20 19 درهم، هادشي ما دايرة l'avocat رخيصة. الاعوام الماضية راه كانت كدير في رمضان 40 درهم، لكن هاد السنة الحمد لله راه رخيصة. ال fraise، الثمن ديالو باقي غالي حيت جا في المناسبة ديال شهر رمضان، الثمن ديالو اليوم راه 16 درهم. هاد النوع هذا صبرينا من احسن الانواع ديال ال fraise، كي تشوفوا تبارك الله المليح ديال ال fraise. الاسم ديال هاد النوع هذا صبرينا 16 درهم، وكاينه في الاخر حتى 15 درهم. كي تنشوفوا تبارك الله الجودة في هاد النوع ديال صبرينا، سبق لينا وصورنا النوع ديال كاماروسا، هادي دابا اليوم صبرينا قلنا الثمن ديالها 16 درهم. المليح تبارك الله كي تنشوفوا. الاناناس كاين جوج ديال الانواع. لا يخليه بوحده يبوانتي بالزربه بعدا. داير 25 درهم، هذا النوع 25 درهم. المانكا هو اللي تيباعو. هذا فيها الوعود والمانكا. هي لا.